بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والأنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، ولحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ سأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ رسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ ذوات أفنان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ متكئيا على فرش بطائنها من استبرق، وجن الجنتين دان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ مهامتان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ لم يمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ متكئيا على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربك ما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام.